مع رابحه اللمة تحلى. حريتي قاسم. قاسم، ما عطيناش فيها الكاميرا هكا. قاسم من وهران. من وهران. هيا تفضل، انا اختار السؤال تاعك. خلط غايب. عندك ثقافة شوية في الدين، في الاسلاميات؟ ان شاء الله normal. هيا طرح لك السؤال: ما المقصود بالنون في القران الكريم وبماذا ارتبط؟ المقصود تاعها ممكن بالنبي ذنون، كما قال لك غرق في البحر وانقذه الله. النون شملتها والنبي اللي ارتبطت به القصة. هي النون ما عنديش معلومة عليها، شغل ذنون نعرفه، ذنون هو نبي يحيى. لا، انت قربت مليح، كنت في الاتجاه الصحيح، ولكن معليش انا نفتخر بهذه الثقافة تاعك اللي عطيتها لي، معليش وما تروحش ان شاء الله كيما هكا. رابحه تعطيك هديه رمزية، تفضل. الله يسلمك. كلمة بمناسبة رمضان الشعب الجزائري. يدخل علينا كما قال لك شهر رمضان بالصحة والهناء لجميع الشعب الجزائري والامه الاسلامية. مع رابحه اللمة تحلى. دعاء. اليوم مسابقة رابحه، جاتكم مسابقة، نعطيك سؤال كنت ربحي تفوزي معايا بهذه اللقاء. كي واجدة؟ واه. هيا تفضلي، خيري خلطي غاية، اعطيني السؤال. شكرا. من هي اخر مدينة اسلامية سقطت في الاندلس وفي اي سنة؟ اخر مدينة اسلامية سقطت في الاندلس، الجزائر. لا، في الاندلس. معليش دعاء، احنا فاجئناك، لكن نعطوك هذه الهدية هذه تديها معاك وقولي لنا كلمة بمناسبة رمضان. Merci beaucoup، وان شاء الله يتعدى عليكم رمضان بالصحة والستر، تصوموا كاع ان شاء الله وصحة فطوركم. مع رابحه اللمة تحلى. رفيق من وهران. رفيق، راك مع القضية نتاع رمضان؟ رانا معاها. اخ رفيق، اليوم رابحه جاتكم مسابقة، نطرح عليك سؤال وكنت تفوز، وكنت تجاوب عليه تفوز بهذه الهدية القيمة هذه وتفوت بها رمضان. صحيح؟ هيا اختار السؤال تاعك. ايوا بسم الله. اخ رفيق، هو سؤال سهل: ما هي اخر سورة نزلت في القران وكم عدد اياتها؟ اخر سورة الله اعلم، سورة امشي سورة الناس. كم عدد اياتها؟ سورة الكوثر. لا معليش، سورة الكوثر اقصر سورة في القران. معليش اخ رفيق، مهم المشاركة، نحن نشكروك على المشاركة اللي قيمة، نعطوك هديه رمزية ان شاء الله. تفضل، قلنا المشاهدين كلمة اخي بمناسبة شهر رمضان الفضيل. ان شاء الله يدخل علينا بخير، وان شاء الله كل المسلمين والجميع الامة الاسلامية تصوم بالخير، وان شاء الله ربي يفرج على غزة. مع رابحه اللمة تحلى. للاسف ما كانش اللي فاز معنا اليوم بالهديه القيمة. رابحه تضرب لكم موعدا في العدد القادم ان شاء الله. صحة فطوركم، سلام.